هذه القصيدة أهديها إلى السي محمد بن حمو ولد حجر وقية في خاطر تسول واحد واحد أينما كانوا. صح نقول لك يا السي محمد بن حمو هذه في خاطر السي عبد الرافيع أخوك الخاوة بلا طمع الصغيوري، وفي خاطر السي محمد الحميدي والحاج صالح ديها اليشيح والريح من توريد تلفاس، في خاطر أحبابك واللي يحبوك واحد واحد. ونقول لك معرفة الأحباب يمكن تنفع، وبعض من الأحباب في الدم يلموا. سبحان الإله في ملكه واسع وخلق بنا آدم وكلها ودمه. ونهدي ذي الأبيات والقلب مشعشع للناس الزينين وين ما كانوا. للسي بن حمو تمنيتو يسمع ولد خيار الناس ويحب وطانو، عقل ورزانة وديما متواضع وعمر ولد الخير يضيع مكانه. الحاج صالح كان سباب عندها الطابع وساروت الشاعري وزع غيوانه. من حجر وقية لقيت واحد سبع تسولي مرموق خصالة هيبانه. سي محمد بن حمو العزيز وخبره شايع وحبيب الأحباب باين برهانه. سال عبد الرافيع الأمر وطايع، سال عبد الرافيع الأمر وطايع الصغيوري صديق فاهم يعينه. ولمحمدي إلى نسيته ينفقع ونعرى البن حمو قايم بقوامه. وتمعن في كلامي السامع وكلامي مقصودي لا تفهمه، كلامي لأهل الخير يمشي متنوع والقصد للناظور رسالة البن حمو. مشروعه معروف شاري وبايع وعليها الطلاب نشهر بقوامه. وجميع الحفلات راهي تتمتع وخيرك بن حمو العرس يقوم. يا عز الرجال اسمك تسمع وفي حجر وقية أحبابك تلمو. تسولي حر وعليها الطابع واللي كرهك راه ميت بسمومه. اللبسة وزياخة والبدا متنوع وملخص صلات ما ينكرش يدمو. مع كبار الشخصيات اللي بدا مجتمع العاهد وكلمة محمد بن حمو. الدين واليقين تقصته ينفع ويلا انتق حلو مزين كلامه. يا مرسولي روحه عنده وتمتع الضيافة والكرام هي تخمامه. هديت كلامي باغي نتبرع ومني هدية للسي بن حمو ولد حجر وقية تسولي ومشعشع وساكن الناظور خبزه نشمو. ومعرفة الأحباب يمكن تنفع وبعض من الأحباب في الدم يلمو. سبحان الإله في ملكه واسع وخلق بنا آدم وكلها أدمو. ونهدي ذي الأبيات والقلب مشعشع للناس الزينين وين ما كانوا. للسي محمد بن حمو تمنيتو يسمع ولد خيار الناس ويحب وطانه. في خاطر أحبابك وفي خاطر كل العائلة ديالك، في خاطر ناس حجر وقية، في خاطر تسول، وفي خاطر جميع الأصدقاء.